ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو، abonner للقناة، هكذا باش يوصلكم جديد اللي يدور في الجزائر. زعما علاه هاد الصوالح علاه؟ حسبي الله ونعم الوكيل. وجهها ما يبانش مليح. زعما الانسان اللي دار لي هاد الشيء زعما علاه؟ شاب يربح من هاد الدنيا، الحالة اللي فيها زعما تعجب وديروا ليها السحور. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. مصيبة مسلطين عليا من كل جهة. أنا في 8 شهور ولا 9 شهور خرجوني من بلادي، ما عاودتش رجعت، ما عاودتش طلعت. بعد ما بلادي ما كنتش نفارقها نهار، ما كنتش نرجع. حسبي الله ونعم الوكيل، غرق في الديون من كل جهة، المرض من كل جهة. حسبي الله ونعم الوكيل. زعما على هاد الحال و déjà كملت لي الكريه، والله ما عندي باش نخلصها 500 مليون، والله راني مهدد بالطرد. زعما على يجيو يزيدو يديروا لي السعور من فوق، واش من حاله يديروا لي السعور؟ les accidents كل خطره accident مورا اختها، على كل خطره accident مورا اختها يزيدو يديروا لي السعور من فوق. علاه زعما واش من فايده؟ غارق بالدوين من كل جهة، المرض ما مفقورة في l'hôpital تتقايس. ما يدرك خرجت درك من l'hôpital، يدرك مازالت في l'hôpital، درك خرجت من ال bloc. الزوجة تاعي السمانة هذه مثل الجاني في كرشها، على كيما هكا، على les accidents كل خطرة الديون غارق فيهم من كل جهة، على كيما هكا، على حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. على زعما ديروا لي هكا، على حالتي ما تصرش تلعدوا، على ديروا لي كيما هكا. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. حالتي غير ربي داري بها، اقسم بالله بعد اخر في بلاصتي كره مات ولا طردك العرق في راسو تشعل. على حسبي الله ونعم الوكيل. ربي سبحانه وتعالى خويا، ربي ربي.